السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا اليوم الجمعة، وكما العادة أنا في راس الواد. الجمعة عندنا marché كبير تاع راس الواد. ال marché هذا يوميا، كل يوم كان marché، كل يوم كان سوق هنا. واليوم نشوفوه وندخلوا داخل السوق. اول خطره ندخل السوق هذا يعني بالكاميرا، اول خطرات كاميرا تدخل السوق وتقصر مع الناس وتشوف الناس. وقعدوا معنا في la vidéo، ما تنسوش لايكو في la vidéo، ديروا j'aime وتابونيو في la chaîne تاعي. هيا toujours في راس الواد، رانا في راس الواد toujours، رانا في ال marché تاع راس الواد. marché هذا يوميا هذا اول خطره ندخلوا ليه. سلام سلام، 4 كيلو 20. الكاميرا. بعدنا من هذا. هذه فيه جدي كيلو باطل وكيلو بالصور. هذا راشد هذا جدي هذا. هاي قال لك هاي زعروره، ها هاي زعروره سيدي، زعروره كاين كلشي marché هذا. ها كيما راكم تشوفوا الرومان toujours لحق هنا. قال لك الرومان، قال لك الرومان اخويا. هذا راه خليه لي جدي هذا، قال لي جدي بيه كيلو باطل وكيلو بالسورد، قال لي جدي بيه كيلو بالسورد وكيلو. رانا toujours في marché تاع راس الواد. صباح خير الحسين. قال لي بيه كيلو باطل كيلو بالسورد. دبشه والمعدنوس كالعادة. واش راك حبيبنا؟ لاباس بخير؟ ça va؟ هاك معاها، هاي روح. الله يبارك عمرك. ها لا toujours H24 حنا معاها. هذا رومان ثاني. قداه رومان؟ 12000. مليح اخويا. والفكوس قداه؟ 7000 الكيلو. هذا كيما نقول هذا جهة الوطنية تاع ال marché. الحوته والحق هنا. اهلا. الحوت اليوم 50 حوت، ربي يبارك. 50 50 مليح، 50 مليح يا سيدي وقته. سومة معقولة. هاي ترى. معقولة. يا ربي يبارك يا رجالية. ويلا 8500 بكرنيه لكرنيه يلا. رانا مع الشوفلور ومع ورا الشوفلور. 8500 8500 8500. هذا اجواء تاع ال marché. والبطاطا اليوم 4000، 10 كيلو بطاطا. هيا toujours في اجواء تاع marché في راس الواد. هم يفهموا في بعضهم. واش راكم؟ خير لاباس؟ لا نهضروا على العرب اللي متعهين، surtout اللي راهم حاكمين. هدر هدر على روحك. نهضر normal، نهضر normal، نهضر وخليهم يديوني. رانا في ال marché، رانا في ال marché، رانا في ال marché نبيعوا. كيما راكم تشوفوا هنا marché فيه كلشي، حاجة ما تخصني. السلام عليكم، اهلا بكم. عصام واش راك؟ بخير لاباس؟ toujours مع الفاكهة. واش راك حبيبنا؟ لاباس بخير؟ والله غير لاباس الحمد لله. وقايم بينا الشيخ. واش اسوام اليوم؟ معقولة normal، معقولة معقولة. عصام على بالي ما نقدرش نقول لك على اسوام، حنا نقول لك على صحتك واش راك؟ وخوك اللي راه يتفرج فيا واش؟ هايل راه هايل. يا هاي الحمد لله سيدي. مادامنا رانا في الجزائر الجديدة كورونا لاباس. هاي الحمد لله. هاي هاي كل يوم تتعدل. السلام عليكم. كما راكم تشوفوا هنا اسعار الطماطم راهي 6500. هذه اجواء marché تاع راس الواد، marché يومي. هذا السيد راه يخير، راه يخير في الفلفل. خير خير زيد خير. هاي الحمد لله. كي عاد الناس تخير هنا يسيب نقدروا نقولوا بلي الحالة راهي مليحة. مريقله مريقله. والله غير مريقله. السلام عليكم. وصباح الخير عليكم. الفاكهة هنا 26. العنب، البنان. نعم. الحالة راهي ماشية. 26 كاين. اليوم الطقس راه مغطي، راه الحالة راهي ان شاء الله تصب المطر. هي الكابويه الكابويه، هي كابويه كابويه. كش ما تقولنا كلمة على الناس اللي يتفرجوا فيك صباح اليوم الجمعه، جمعه الصباح، واش قلنا؟ واش قلت؟ ربي ينصر غزة. زيد. ان شاء الله. وجمعه مبروك. ربي يطرح البركة ان شاء الله. يعطيك صحة سيدي. السلام عليكم، واش راكم؟ بخير؟ لاباس؟ بخير؟ هاك عقب العنب ولا؟ الله يسترك. يا صح. نعم نعم، شوف شوف الحبة، شوف الحبة. السلام عليكم. السلام. هو 12 برك والسلعه سلعه. واش مليحة؟ مليح، مش معظم. مش سلعه معظم. باهيه وشو ما باهيه، نعتنا مليحة. بالكاميرا السلعة لهنا. مش معظم، ما هدرش معك اسامه. سلعه باهيه وشو ما باهيه. اسمع، خلي الكاميرا هي تهدر، خلي الكاميرا هي تهدر. هاي المليح. يا اخي هكذا كلها. حبات ملاح يلا. حاجة باينه، كل حاجة شوف يعني بتشوفوا الحبة مش حمراء. غادي حمراء. نديروا حبات. مليحة مليحة مليحه، زينة زينه. ولا الحجم وراك. واش راك اسامه؟ صباح الخير الله عليك. لاباس، صباح النور. لما حبيتش تليفونينا؟ لما والله يا حبيتش خويا تعطينا غنسيتك. عندنا رمان ما شاء الله. الله رمان يبارك. في الجود. الله يبارك. خلينا نعطيوك حباتهم. هاي السلام عليكم، احنا نزيدو ندورو نضربو دوره. يا خويا السلعة الباهيه، هي روح قول العنبه روح. العنبه يا العنبه، شوف الله يبارك، السلعة زينة وباهيه. قد راه الكيلو هنا؟ 22. 22، الله يبارك. السلام عليكم، صباح الخير، واش راكم؟ بخير؟ صباح الخير. واش راك داير فيها؟ واش راك؟ والله غير اليوم راهي اليوم راهي 15. شو ما 15 برك. 15 برك. يبيعوا فيها 25. 20 22 25. وعندنا معليش. سلعة هايلة. الله يبارك. 2 كيلو ب 30، طابله تاع الزوالي. هاي. هاي العنبر روح تشوف. صور مليح. هو كليت البارح مع عند خوك. صور مليح. هاي العنبر تاع الله يبارك. 15 برك. انا toujours في marché راس الواد، marché يومي، هذا marché يومي. والعنبه تاع 20 و 25. السلام عليكم، دبشة والمعدنوس وسلاطه معها. اليوم راهي سلاطه كاينه، وهذا واش؟ هريسه. هريسه تخدم فيها انت؟ الله يبارك. قد البلاره؟ الله يبارك. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الله يبارك. السلعة. هذه واش؟ طماطم هذه تاعنا هذه. الله يبارك. هذه من la région تاعنا. منين؟ بربرية. الله يبارك. تسمى راك من تاعنا انت؟ ان شاء الله. راك من تاعنا، ماكش من بعيد ولا؟ انا راني ربعي. انا مستعرف. الله يبارك. قد راهي طماطم؟ قد راه فلفل؟ طماطم 8000، فلفل 10000. الله يبارك. السلام عليكم، صباح الخير. واش راهي طماطم هنا؟ 8000. الله يبارك. خير البطاطا، خير له البطاطا يا خويا، خير له البطاطا وما تخافش. اسمع، خير البطاطا المليح دير الكريكه والكبيرة. السلام عليكم. روح حل الكبوبات. هاي الكبوبه. حل الكبوبة. هاي صحيح صحيح. حل الكبوب، حل حل واحدة، زيد حل انا واحدة. اللي نخدم الكبوب اربعة، دوك نزيد نحل واحدة بالعقل ما تروحش. انا مانيش ما تروحش ما تروحش ما تروحش ما تروحش. شوف. ها الكبوب تاع الرجاجيل. ها. خليك على في ايدك هكذاك يا خويا. صحيح. الله يبارك. الله يعيشك. الله يبارك. وش يدور؟ هذه هاي 20. صح. يا التمرة يا التمرة. الله يبارك. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ خير؟ لاباس؟ خير. الله يبارك. السلام عليكم يا مول الفول. قلت لك الفول اللوبيا. باللومي. التعبي. السلام عليكم. باللومي. وصباح الخير عطيني sachet عليكم. باللوميه. ما تلعبانيش مهبول، انا كل مهابل. sachet انا كل ما تلعبها ما والو. هذا هو سوق راس الواد. إيه راكم هنا الحلويات. صباح الخير عليكم، واش راكم بخير؟ لاباس؟ بخير. الشيخ عبد العزيز هذا مول النوقه. مول نوكا ancien، هذا ancien. ancien. هذا من الناس ancien نوكا. الطيبين. كيما راكم تشوف هذه، واش تسميوها هذه؟ هذه سميها لي هذه، سميها لي هذه. وينه؟ هذه. نصاصه وخلاص. هذو كيف كيف مالا. الله يبارك. وعندنا الكاوكاو والنوكا. نوكا تخدم فيها وحدك؟ ها ماكش importé؟ ماشي importé. مش importé. voilà، قال لك نخدم النوكا وحدي يا سيدي. السلام عليكم. راه toujours في سوق راس الواد هنا ناس تخير برك، ما عندها حتى شي اشكال. صباح خير. لا هذا حلو. هاي واش هذا؟ واش هذا اليوم السوق اليوم؟ الله يبارك، واش راكم بخير؟ كل يوم كل شيء راه مريقل هنا. هاي والله واش هذا؟ كل شيء ب 7000 والله. اروح نرقيو لك منها. ها دابا صافي راك في ال solde هنا. رانا نرقيو اليوم. راكم ترقيو. اهلا بكم الولاد، جيتوا مع باباكم؟ ها جيتوا تشريو. وانت سنك وراهي بدات. هيا بدات هيا. واش راكم بخير؟ لاباس؟ واش من سنة تقراي؟ ما تقراش. تحضيري. تحضيرية، الله يبارك. وانت واش من سنة؟ ثالثة. ثالثة، الله يبارك. ان شاء الله تنجح، ان شاء الله تطلع الرابعة، وهذه ان شاء الله تطلع السنة الاولى ان شاء الله. واش اسوام هنا؟ واش تقول؟ اسوام مليحة برك. مليحة برك، مستوى normal برك. ان شاء الله يقعدوا كيما هكا في رمضان، زيد يطيح في رمضان. voilà. دير شوية حار، دير شوية برك. يا اخي سمعت بالوزير الداخلية واش دار في قرار جديد، قال لك les bouchers نقص لهم في les impôts من 5% حتى 30%. ان شاء الله اللحم يهبط. ان شاء الله. ديروا زروديه. دير شوية زروديه. هاي bon، هذا هو ال marché تاع راس الواد. دوك نزيد نضربوا دوره في الجهة ال deuxième هذيك. رانا مع كاماتشو اليوم، كاماتشو راه اليوم في السوق toujours مع الكاكا تاعو. واش راك كاماتشو؟ بخير ça va؟ جيت تشري اليوم؟ جيت تزور ال marché وتشري وتشوف؟ ها هذا هو ال chef de parc تاع البلدية تاعنا. هذا هو ال chef de parc تاعنا. واش راك بخير؟ والله الحمد لله، الحمد لله. وهذا تشوف اخينا هيا toujours في السوق، toujours هاو فلفل كيما راكم تشوفوا. هذا هو فلفل، فلفل حلو، فلفل حار، طماطم البلاد. فلفل تاع البلاد. وصباح خيره. واش راكم ça va؟ لاباس؟ راكم توزنوا ولا؟ ما التجارة. يا سيدي. والسلام عليكم. واش الاسعار انا ça va bien جايبينها؟ ان شاء الله تقعد عندك حتى نفوتوا رمضان ان شاء الله. ان شاء الله يزيد ينقص شوية الحال ان شاء الله. هنا رانا لهنا رانا في جهة الفوقانيه تاع ال marché تاع راس الواد hebdomadaire كيما نقول. شوفوا الدخلة تاعو. ها bravo bravo. هادو الدخلة تاعو جهة الفوقانيه. انا les articles، انا في les articles بزاف، معنا ما نخيرو، معنا ما نخيرو. شكرا. واش راك يا حبيبنا؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. واش هادو les articles تاعك هادو؟ واش ça va؟ ماشية الحالة، ماشية الحالة مليحة برك. الحمد لله. انا ماشيين toujours، انا مع القش هذا. هذا تاعك هذا لهنا. شوف عبد الوهاب. عبد الوهاب وين راه؟ انا وين راك؟ شليلي درنا كارو في فمو يلا. وانا نحينا كارو خويا، تحياتنا. واش راك؟ لاباس؟ بخير ça va؟ كيفاه؟ شلولي نحي لك الكارو خلاص. نحى الكارو مرة عنده الحق. احترام احترام احترام. واش راك؟ بخير لاباس؟ بخير. واش ça va ماشية الخدمة؟ ça va لاباس الحمد لله الحمد لله. انا toujours في دخله تاع راس الواد هنا، دخله تاع ال marché. رانا مع الاخر 50 قلتي ساعة. عايش. الله يروح فيش. عايش الله يبارك فيك. ها شيخ حسين. هيا نمشيو. او les jeunes انا ها الله يبارك. او les jeunes ها. كيما راكم تشوفوا هذه la ligne هذه وكل قاش وسوايع والدنيا ها هذا هو ال marché راس الواد. السلام عليكم. خير. هذا هو marché راس الواد. السلام عليكم. سعيد toujours مع سعيد صح راك ancien les anciens. هذه براسك انا ديما. ديما. كي تصب المطر تدخل داخل. هاي. يعني نزيد لكم نقول كلمة صغيرة. وليدات راس الواد وكل هنا يخدموا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع les jeunes وليدات راس الواد هنا واش راكم بخير؟ الخردة. سوق الخردة يومي يومي هذا يومي. اليوم حنا جينا spécialement للسوق. الجمعة مباركة إن شاء الله. آمين. ويعطيكم الصحة. هيا صحة. هيا toujours في سوق راس الواد. حبيبنا واش راك؟ ça va؟ لاباس بخير صحة لاباس. هكا قبل matériel صغير هذا ليك. تروح ليه كلشي لهي. كلشي لهي. toujours في اجواء تاع marché تاع راس الواد هنا. اهلا واش راك وليدي؟ واش راك تبيع هنا؟ قش. قش. الله يبارك. هذا قشك ولا؟ صافي ما جاش قدك خلاص تولي تبيعو. الله يبارك. ولا ما تصدقوش خير؟ يصدق نص. صدق déjà. الله يبارك. هيا مليح كي صدقتك هاي. هاو الشيوخ تاعنا الله يبارك. صباح الخير الحاج. الله يبارك. واش راك تصور حبيبي؟ كما راكم تشوفوا هذا هو السوق اللي كنا فيه مقبل مشينا له من الطرف للطرف. هذا هو السوق راس الواد. رانا toujours في marché راس الواد، marché يومي، يا marché يومي كما راكم تشوفوا ديكور تاع الدقله. هذا السيد هذا راه يخدم غير الدقله. السيد هذا يخدم غير الدقله وعنده الديكور الله يبارك. وان شاء الله نوليو ليه، ان شاء الله نديروا له فيديو خاص ليه هو ان شاء الله. هذه وعد من عندي، هذا راه وعد من عندي كما راكم تشوفوا ديكور وهذاك والله يعني ما شاء الله ما شاء الله. اسوام وشي اسوام وهذيك منها واش normal bien. انا اسوام مساعدة خلاص 20 15. هاي تاع الزواوله وخلاص. ربعي كاين. حتى بالربعي كاين. الله يبارك. مازال نزيدو نجيبو شوية شمروخ شوية. ان شاء الله. خاطرش مازال ما بداوش ينحيوه. مازال. مازال جديدة مازال. وعندنا حنا روبورتاج باش نزيد نقول لك عندنا روبورتاج هنا على تمر في راس الواد، تمر في راس الواد كاين ساجرات وهذاك منا رانا صورناه حنا في mois juillet، صورنا التنقيل تاع التمر تاع الدقله تاع تمر وان شاء الله الايامات هذه نزيدو نروحوا للشجره اللي فيلميناها ودرنا عليها روبورتاج في mois juillet، نعاودو نديرو روبورتاج الايامات هذه ونشوفوا وين لحقت الحبة تاعها. الجاية ان شاء الله تولي شي حاجة اخرى. d'accord بربي ان شاء الله. انا نجيو نزوروك ان شاء الله. ان شاء الله. انا toujours في marché راس الواد. ولا 4000 هذه وين راهي هذه؟ 5000 والله راه 5000. 5000 الله يبارك. انا قال لك 5000. 4000 هذا 5000 طماطم. انا 7000. هاك خالي ها. وحتى صارت لا بركة وش اللي عمي؟ السلام عليكم، واش راكم بخير؟ لاباس؟ الحالة واش؟ الحالة هي ماهيش مليحة. les prix مليحة. راه ملاح لاباس. الحمد لله. قال لك 5000 طماطم، 5000 هذه. وانت راك تخير ولا تبيع؟ راك تخير. كل جرده هنا تاع ال marché، صور الكارثة تاع ال marché. لا وكارثة انا نشوف. اسمع راس الواد كل كارثة راه غير ال marché. يا ريح بارك والله ما كل كارثة. راهي باطل. اه يا سيدي. 5000. انا صور كل شيء هنا، صوروا 10000 و5000 ها يا خلاص و7000. Toujours في سوق راس الواد يومي. دوك رانا في الجهة الفوقانيه، الجهة الفوقانيه la route principale. هذه la route principale، هذه هادو صحاب الحواني. كما كنت نقول لكم هذه la route principale تاع راس الواد. هذا وين كان السوق برا، هذا برا جاي من الحوانت. هنا كاين يبيعوا بالجملة وكاين يبيعوا بال détail. والسلعه كما راكم تشوفوا فيها السلعة زينة ومليحه، ما عندنا ما نقولوا فيها. واش راك الحاج؟ لاباس بخير. واش مع الجو؟ واش مع الجو تاع التجارة؟ واش حكينا الجو تاع التجارة، حكينا الجو تاع مريضه شوية الغلا. الغلا كاين. المواطن ما قدرش مسكين، واش يعني. انا نطلبوا ربي ان شاء الله يهبطوا شوية الاسعار، وجاي رانا في بيبان رمضان ان شاء الله، مازالوا 4 شهور واش رمضان. ان شاء الله تتحل الحالة. ان شاء الله تتحل الحالة. ان شاء الله تتحل الحالة. شو انا نشوفوا لها السلعة راهي باهيه مليحة. هاك تشوفوا. السلام عليكم. يا دلاع يا دلاع يا دراوش، واش راك يا حبيبنا؟ كلمة صغيرة برك. اليوم رانا جينا زرنا ال marché، جبناها من التحت ونطلعوا حتى الفوق. انا نشوفوا الاسعار ونشوفوا الحالة تاعكم كيف راهي تمشي. والله الاسعار راهي باهيه. والحالة راهي باهيه. ان شاء الله. يزيدنا ربي مطر. ان شاء الله. هاي اليوم هاي اليوم انا نشوف الطقس راه الله يبارك، راه بارد شوية. وين ربي مطره الدنيا وما فيها. هذاك مكان. زيد شوف مع بخير الحمد لله. ربي يرحمنا برحمته ان شاء الله. امين ربي يرحمنا. امين. هيا السلام عليكم. مع الفاكهة. واش راكم؟ بخير لاباسه؟ الحمد لله. هذا marché فوقاني، هذا رانا في ال marché فوقاني. السلام عليكم. خير. هذا toujours في ال marché الفوقاني هذا. السلام عليكم. واش هي هذا السلعة اليوم؟ الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. عندنا وقت ما جيناش، قريب عام ما جيناش لهنا. قريب عام الله يبارك. قريب عام هكذا. قريب عام. الله يبارك فيك. واول خطره انا نهبط في ال marché اللوطاني. اليوم مرحبا بك. اول خطره ملي بديت حلا. ايه. اليوم برك جيت. مولف تجينا. يا انا الفوق مولف نجي الفوق، بس على تحت jamais رحت. واش راكم بخير لاباس؟ بخير. هادي راهي فيديو ان شاء الله. هذه العالم كامل يشوفها. واش راه تفضل؟ واش راه؟ راه هايلة. وطاح. شوف وجهه، شوف وجهه. با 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 با. يكا. وجهه واش بيه هذا؟ واش بيه هذا؟ هذه عركة دارتو. هذه دار عركة، ضربت واحد بدماغه، ضربت واحد بدماغه. واش راكم بخير لاباس؟ بخير الحمد لله. شوف البطاطا راهي مستيكيه الحالة هنا. انا مستيكيه. وقيله نقدروا نقولوا الا ما حقرناش الاخرين يقول لك غير يهضر على قال معرفة لا معرفة لا والو. والله غير وقيله احسن خضار راني نشوف فيه هنا. الله يبارك فيك. لا كم المهم كاين السلعة 4 نهار سبت مستيكي زعما هذا زعما ما كانش سلعه، هذا زعما ما كانش. هذا ما كانش. يا سيدي. نهار السبت 4 من الاخر. كلمة صغيرة اليوم الجمعة. إن شاء الله وش الكلمة، جمعة مباركة لجميع المسلمين إن شاء الله. وش نقول خونا، وش نقول، إن شاء الله ينصر خوتنا في فلسطين. إن شاء الله. وهذا ما كان. هذاك ما كان. هذاك ما نقدروا نقولوا. إن شاء الله. إن شاء الله ندعيو لهم إن شاء الله. تحية جزائر وتحية فلسطين. والله تاع الجرك شتا ولا ما شفتهاش؟ هذه تاعنا هذه. تاع الجرك. فيها الدود ولا ما فيهاش الدود؟ فيها. هو مليح الدود. الله يبارك شوف. بارك فيك. هاي السلعة. هاي روح هاي. والله يعطيكم الصحة، والله غير منورين ان شاء الله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. خمسة في عين شيطان. الله يبارك فيك. ما نقدرش الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هذا هو، هذه خدمة، هذه الخدمة هنا في راس الواد، هذه الخدمة يعني نتمنوها الناس الكل يخدموها، نتمناو الناس الكل عزدينا عزدينا، حنا نتمناو الناس الكل يخدموا كيما هكا. ان شاء الله. الله غالب اخويا، شوف واحد كلمة هذه راهي في قلوبنا، وكون جينا قادرين يخلونا نروحوا. انا ما نقدرش نروح 65 سنة، بصح كاين des jeunes كان يحبوا يروحوا، كاين des jeunes راهم حابين يروحوا، وربي يسترهم وان شاء الله ربي يفتح البيبان للناس الكل ان شاء الله. قادر ربي سبحانه. ان شاء الله. كلمة صغيرة عزدين. واش نقول خويا، ربي يحفظكم ان شاء الله، جمعه مباركة ان شاء الله لجميع المؤمنين، وربي ينصر خوتنا ان شاء الله في غزة. ان شاء الله في فلسطين ان شاء الله، المعتدين ان شاء الله. ان شاء الله. عند المعتدين الاثمين المجرمين. الله يحفظكم ان شاء الله ويحفظ المسلمين. عاشك يرحم والديك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا عمل الله يبارك الفاكهة مستدفى ومتردفه. الحاج شراك لاباس بخيره؟ والله غير الفاكهة اسكت برك ب les étages. وش هو les étages؟ راني خصو شوية. اليوم رانا في fin semaine، صافي ناصب باش تدخل السلعة. ناصب ان شاء الله. اي والله ناصب تدخل السلعة. احنا نطبقوا من الفايات هذه. ولا تطبق هذا. ولا نحبوا الغبار. قول لي ما ولا الغبار هذا. يا شوف اخويا، ما عندنا لا électricité لا ما عندنا حتى حاجة. هاو électricité كاينين. وراهم عطينا الناس خيوط. ورانا كيما عندنا هنا هذا marché هذا. اهدر على روحك. يعني نهضر على اهدر اخويا ولا غتفوت. لا اسمع قول واش عندك في قلبك. قول. ما عنديش هذا لازم marché، ما عندنا لا ماء، ما عندنا لا électricité، ما عندنا وين نرميو الفضلات. ها وراه مدرسه، انا طيشو قدام المدرسة. ها وراه مدرسه، انا طيشو قدامها. هكذا حقك. اهدر على روحك. قلت لك ما عندناش الاناره. électricité من راك تجيب فيه؟ انا هازين من عند اصحاب الحوانت هذو. والله كيما نشوف كاين. تبع الخيط، تشوف الخيوط هذو. انا جايبين من عند الناس. زيد منا، زيد. زيد منا. يا تنقب. تشوف électricité يعني صح. اروح ورانا نطيشوا في الاوساخ. اروح انا درسه. انا نطيشوا ديما في الاوساخ. هذا هو المطعم تاع المدرسة. انا toujours مع الاخ. حنا شفنا الوسخ، شفنا، وان شاء الله ال message هذا يلحق ان شاء الله. هذا ال message يلحق ان شاء الله. والله يبقي لكم ستر ان شاء الله. وانت راك تضحكوش. زيد عطاونا هنا ال marché، قال لك دوك نحيو صحاب الشوارع هذا ونحيو صحاب ال rond-point. انا نسلك في الكرا، نسلك في ال registre في الغرامة، نسلك في ال registre ونجي طالق. مين باع لي؟ اصرف تخدم. اصرف تخدم. يعطيكم الصحة. هذه من هذه. هو marché فارغ. ومالين البلايص هذو نفسهم اللي طارحين من هنا. والعشيه يطبق دوك على 11 ويروح يطرح في ال rond-point. ارواح اخويا حل في بلاصتك، لا تروح تتحل في ال rond-point من هنا. ارواح عمر بلاصتك يعمر ال marché. خويا message ان شاء الله يلحق. ان شاء الله ساعة والله يلحق. رانا toujours في marché راس الواد، سوق راس الواد يومي. رانا مع الفاكهة الله يبارك، يعني مازال كاينه. والله غير كاين. الله يبارك. واش راك يا حبيبنا؟ الحمد لله لاباس بخير. الحمد لله، ربي يعاونك. الفاكهة، الخرشف، الدنيا. السلام عليكم. سي الاخضر، واش هكا الاخضر؟ لاباس بخير. وانا نشوف المي فيها. واش الاخضر، واش راك بخير؟ لاباس. هذا الاخضر هذا c'est un ancien خويا حبيبنا تاع بكري هذا، ما نقدرش نهضروا ولا دوك نديرو فوتو انا وياه. رانا toujours في سوق راس الواد. اليوم رانا في اخر محطة، هذه اخر محطة في راس الواد. كما تشوف circulation، الدنيا راهي تمشي. هذا دخلت على السوق. رانا في اخر محطة، اخر محطة رانا مع ولد طاوي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. 10,000 الرماد، 30,000 العجاز، 20,000 الخوف. الله يبارك. اللي عنده يدير ما عندوش يدير. يلا. الله يبارك. رانا في اخر محطة هنا في راس الواد، هذا هو la vidéo تاع اليوم. la vidéo تاع اليوم رانا اليوم مع خوخم شاهم، خوخم شاهم، خوخم شاهم. 10,000 الرماد. الرماد احمر واهل من 10,000. اقرا الصابون امس. اقرا الصابون امس يا يلا. امر قرني يا قرني يا عندك 40 و40 80 2 كيلو رمان ب 20 بيتزا. خذ راي، خذ راي. رمان هي تفاح 22. يعطيك الصحة. أنا نشتي نقتلهم يا أنا ما نشتيش نقلب الصرف. اسمع لي. هذا رانا في آخر محطة في ال marché راس الواد. ما نشتيش نقلب واهمي. ارواح تشوف الساعة. الخدمة راهي toujours كاينة. royale تفاح royale خويا. كي راه يدير royale هذه؟ 55 هذا. الله يبارك. والتفاح كاين من 20,000 حتى ل 60,000. الله يبارك. الزوالي ياكل واللي ما عندوش ياكل. يلا والله العلي العظيم اللي عنده يدي واللي ما عندوش يدي. يلا واللي عنده يدي واللي ما عندوش يدي. يا عمي 10,000. يلا هذه اجواء السوق. تروح.